شو اسمه؟ جرس. هاي هسه اذا متاكد 4 كيلوات؟ خلينا نشوف. يقول هاي 4 كيلوات، خلينا نشوف يجيبها لو لا. يا الله، راح اسوي لكم مو فلفولة. ايه. راح احولها الى خيارة. شوف هسه ماكو وراي خيارة، شوف. عمي خليها يا حبيبي. لا يا حرامي، اعطيني اقفش بعمل. عمي فجأة. 13 مرة مقصود. اللهم صل على. شوف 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 شوف. محمد ما شاء الله. شوف شوف شوف. ولك يا الله، تعالوا تعالوا نجوع، كذب كذب، اكلوا اكلوا شبعوا. اللهم صل على محمد. عمو دخلنا 8 مليون والله العظيم. وهنا صفنت وين نفسي، قلت شلون افرح هاي الايام؟ ما يصير افرح بيها ولا يصير افاجئ مجود بهديه ولا كل شيء، وبنفس الوقت مجود متعود عليه بكل رقم ندخله لازم اجيب له هديه واسوي له احتفاليه. فهنا صفنت وجت ببالي فكره. شوفوا شنو، مكان ما انا اسوي احتفاليه، مكان ما انا اشتري لك مفاجاة، الفلوس الاحتفالية راح انطيها لك، راح انطيك 50,000 قدام المتابعين. هسه يمكم شباب. اسمع اسمع، هاي ال50 راح تاخذها لو توزع بيها؟ هاي يمكم، راح اسمع الجواب يا شباب. لا وزع. والله والله شباب قرر يوزع، والله كفو عمو، عطى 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 مجودي. الحمد لله والشكر على هاي التربايه يا شباب، مجودي قرر يوزع. يلا يا شباب، شنو نوزع؟ بس اوقف، شنو نوزع؟ اعطيك، اوقف، خلينا نعطيه شباب. تبي الكاميرا هنا؟ تعال. تعال تعال، اوقف اوقف. ايه شباب، الكعبة والشاحن، شوفوا. ولك شباب والله حاط عينه عليه، ولكن ايش قد ايش قد، يمكن 100,000. يلا. انا حباب، انا يعني. شنو 50,000 انت؟ انا اعرف والله. يريد هو يحسب شباب. 10 و10 20 و10 30 و10 40. 40. و10 50. 50 شباب، هاي 50 راح انطيها لمجودي. وهاي الي. شوف الفلوس، شباب عندي فلوس. شنو ايش راح توزع؟ اوقف، ايش راح توزع؟ 60 هاي. ايش راح توزع؟ بس هاي سولف. 60. ايش راح توزع؟ قل للمتابعين ايش راح توزع؟ شلوني؟ يلا شباب بالطريق نتفاهم. معك شاي. خلينا نشوف، شوف شباب بالطريق شنو راح نوزع، لان لحد الان ما مقررين شنو نوزع. يلا شباب يلا تعال. شباب لحد الان ما مقررين شنو نشتري. هلو هلو، شوف من اجى. هلا هلا، شرد شرد. ما ظليت هنا. شلون؟ شلون؟ صح ابد. يا ول. هذا. يقول عليك مو صاحي. قال مو صح. هاي. وين موجود فلوسك شو؟ لا ما شو بس يشوفن بس يشوفن بس يشوفن. هذا مو تتربي. حرامي. يا الحرام. انا هذا هذا لا تخنق انا. شقاها. لا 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 والله ما يتقربون. تعال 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 تعال، اقعد يمي بس، اقعد اقعد يمي. ما اريد. نزله والله. ما اريد اقعد يم هذا المغبر. نزله نزله. يلا عمو يلا يلا. عمو ما اريد. عيب عيب تبكي والله ما ياخذين. عيب. وما اشوفه. كافة عم. شباب راح نتوجه هسه نشتري. وكل 40. صدق؟ والله. خامط 10؟ لا عمي يا معود، اوقف اوقف والله ما خامط، اوقف خلي احسب. نعم. هاي 1 شباب، هاي 1، هاي 2، 3، 4، 5، 50,000. متوجهين هسه نشوف شنو نشتري. يلا خليكم المقطع. السلام عليكم. هلا بعد روح. يلا ها شنو؟ يلا يلا، هذا خوش تفاح عمو. احنا علينا النصيحة وانت تقرر بكيفك، القرار يمك، بس احنا ننصحك. وناخذ منها ايه. موزع. هذا خوش تفاح عمو، هذا شوفه ذوقه. يلا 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 عمو يلا تحرك، راح الوقت بعد ما عندي. هذا 1500. 10,000. عندك فاكهة التنين؟ ولك تريد توزع فاكهة التنين؟ ولك الوحدة ب 6000 هاي. شنو هاي؟ الدرز السوداء هاي شباب، اول مرة اشوفها والله. يلا عمو، يلا يلا. نشتري موز. يلا خذ موز هسه، اخذ لك تفاح، كم كيلو تفاح تاخذ؟ تاخذ 6 كافي؟ 6 لو 4. 4 نشتري مشمش، تعال. ولك اصبر، واحدة واحدة اصبر. 4 لو 6؟ 4. 4 كيلوات؟ يلا 4 كيلوات تفاح. جرس. شو اسمه؟ جرس. ها؟ شنو هو؟ هذا. جزر. جزر جرس. يلا طيب. زين سؤال، اتحداك تعرف هذا شو اسمه؟ هذا شو اسمه؟ اتحداك تعرف اسمه. هاي بوتيته؟ اتحداك تعرفه شو اسمه؟ بصل. بص، اذا عرفت هسه ازودك 20,000 فوق فلوسك، اذا عرفت هذا ازودك 20,000 فوق فلوسك، 20,000 هسه اعطيك اياها، يلا. نسيت هذا الابيض. ايه شو اسمه؟ ابيض؟ لا ما يصير، ما يصير، عندي شاورة يعرف اسمه. حاورنا. شباب انتم كتبوا بالتعليقات هذا شو اسمه؟ حاورنا. اللي يعرفه خليه يكتب بالتعليقات. يلا. طيب حاورنا. طيب فلوس قصدي. تعرف ريحان هذا؟ ايه. عمو قالب انت اللغة العربية كلها. ترى بذل اسمع عندي يقول لك اعطينا ريحان من هذا. انا طيب بذل جر. لك مجهودي اخذ عن بات عامل فلسهم ووزع وحده وحده. هذا اللي شوف. طيب. اكل اكل والله لا تخاف، يلا اكل ما بريد ذمه اكل. تعال تعال ولك شرد سوى جريمة شباب. والله غالي تفنش ما صار 3. يلا اخذنا شباب هم 4 كيلوات موز، هسه 4 كيلوات تفاح صارن و4 كيلوات موز. يلا شباب راح اعطيكم معلومة، تدرون برتقال اللي انا برتقالي؟ حتى انا اجيب 4 كيلوات ضبط. يلا يقول اجيب 4 كيلوات ضبوط بدون لا زايد ولا ناقص. بويا بويا والله جابها، والله جابها 4 كيلوات ضبط. وانا هم اتحدي اجيب 4 كيلوات ضبط. ها الشباب يقول انا هم اجيب 4 كيلوات ضبط لا زائد ولا ناقص. يلا ايه بس القطهن الزينات. زينات شوف هيك. اخذ الزينات هيك عمو، شوف هيك هذا مثلا. ايه عافية مجود، عافية عافية. هذا كافي لو بعد؟ لا بعد بعد. يلا يقول بعد. يلا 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 يا شباب، يلا خلينا نشوف. هاي استاذنا متاكد 4 كيلوات؟ خلينا نشوف. يقول هاي 4 كيلوات، خلينا نشوف يجيبها لو لا. يلا يلا حطهن حطهن، خلينا نشيلك وحطها، شيلها شيلها وخليه يحطهن. يلا كفو والله حطهن. وقف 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 بس خلينا نشوف ايش قد فرق. اوقف. شوف شوف شباب، شوفوا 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 والله 4 استاذ 4 والله جاب هيك كفو. حط. انا مجهود عضلة. 1500. يلا اخذ. ما يصير بربع. تعال حط 4 كيلوات. يلا غيث راح يساعده بس هو يقرر ايش قد الوزن. كافي. كافي. يلا هاي خلينا نشوف. هاي 4 كيلوات، شو شوف 4 كيلوات لو لا؟ 4 لو لا؟ مو 4 زايد لو ناقص؟ ناقص. يلا يقول هاي مو 4 كيلوات ناقص. انا اقول شباب زايد 4 كيلوات فوق ال4 كيلوات هاي. والله والله عرفت. مو قلت لك ناقص؟ تقول زايد. شباب ايش قال هو، ناقص لو زايد؟ ايش قال عمي؟ قال ها قال زايد. زائد. هذه مجهود عضلة كل شيء افتهم. قل لي ليش عرفتها؟ لان هاي اثقل لازم انقص. شنو؟ اديك شيل هاي الرقية. هاي كلها شيلها. يلا ايه تقدر تشيلها لو لا؟ يقدر يطلعها شباب لو لا؟ مبشوره مدري. يلا يقول يا الله. يا الله. يلا شيلها شيلها. يا الله يقول يا الله يا الله. والله شالها. انا جود عطش شو ترى. اكو كلب هنا مو؟ زين هذا شو اسمه؟ تعال، هذا شو اسمه؟ قرناطيط قرناطيط. هذا خيار مو؟ خيار مو؟ خيار خيار. ذوقه ذوقه. انت ذوق اول شيء. لا لا عمي هذا شنو؟ استاذي شنو هذا؟ شنو هذا؟ خيار. خيار ذوقه. بجربه، خله هو يجربه انا. ها. خيار ايش بيك؟ هيك. استلك والله استلك والله. ايه ذوقه خيار. يلا حط. بايك عم احترقت. تعال ماي ماي. تعال تعال. شباب راح اسوي لكم مو فلفوله. ايه راح احولها الى خيار اشاق. هسه ماكو وراي خيار اشاق. ابد ماكو شباب يمه خيار ابد. شو شفتوا شلون سعراني؟ لا اخو ماكو خيار وراي. ابد ماكو. لا ماكو. منين اكو خيار؟ تشوفون انتم خيار؟ لا ماكو. طماطم. هاي طماطم. هسه اخذنا هنا كرايز. شوفوا اليوم نلوزهم، اليوم نلوزهم. 18 24 24 24 ب6 30 ب6 36. بعد لك عمو، بعد لك 14,000. يلا ذوقه حلو لو لا؟ انت ذوقه؟ يلا ذوق. شفتهم شباب. حلو عمو المشمش لو لا؟ خبل. يلا شباب المشمش حلو، فراح ناخذ 3 كيلوات لو 4 كيلوات. يلا وزع ما اخذ شوي. شلون؟ ما اخذ شوي ترى. ولك هافي، ولك فشل عمو فشل. اكلت ب 20,000، انت اشتريت ب 40 واكلت ب 60. هذا حلو. طيب شباب هذا اطيب من ذاك. يلا هسه مين تاخذ؟ شباب اشترينا ب 50 ومجودي اكل ب 100,000. 100,000 اكل. تعال ليه تعال. شباب متحديكم كتبوا بالتعليقات هاي شو اسمه. يقول شباب متحديكم بالتعليقات كتبون هاي شو اسمها. يلا كافي عمو كافي. طيبة. شلون؟ عشت. يلا 400. هسه صار وقت المحاسب. صار 200,000. 200,000. 12 نزلنا نزل 12 16 برتقال 4 16 22 تفاح 4 28 30 41 ونص 40 خادم بعد روح الله يخليك. يلا شباب صار 40,000 بس بعد ورانا غراض هم لازم ناخذها. 40,000. يلا طيع عمو 40. يلا عمي خليها يا حبيبي. لا فشلة. يا حرامي ويني اقفش بعمر. تعال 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 فشله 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 عمي طيها للرجل. تعال حرامي حرام. تعال. لا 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 تعال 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 غير. طيب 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 فشله فشله عمي فشله. يلا تعال تعال. طيب بعد طيب طيب مجهود عضله غير. يلا يلا عمو يلا يلا بعد ما يقدر شباب ما يقدر ما يقدر يشيل. يلا عمو يلا وين عضلاتك؟ يلا حرك. يلا عمو يلا وصل. يلا وصلت ما بقى شيء بعد بس 20 كيلو 3 ايام ونوصل بس 3 ثليج. حمد عمو. هسه هذا ابو الدجاج شلون يتحمل من هالريحه؟ الله يساعدهم يا عمو، قول الله يرزقهم. ان شاء الله شباب، الله يرزق الناس كلها، كلها الله يرزقها. ايه شباب، الحمد لله هسه كملنا الفواكه. بعد شنو عمو؟ شو نجيب؟ لازم نجيب ثلج، نرتبهم اليوم. اليوم اخليهم يتونسون من ياكلون. بس شباب، مجودي اشترى ب 50,000 واكل ب 200,000، 200,000 اكل. عمو ايش بيك؟ ما شاء والله شباب، نجيب الفواكه ما ياكلها ولا يحطها بحلقة لمن تخرب. والله بس يصير له واهس، يعني بالطلعه هيك ونسه وضحكه يصير له واهس ياكل. اي، فاحنا تبرينا الذمة وياه وقال اكلوا على راحتكم. اي شباب، خلينا نشوف هسه ثلج وين نحصل، لان ما اعتقد هسه اكو ثلج. خلينا نشوف بلكي الله. قل لهم هذا المقطع ايش قد يوصل عمو؟ من هسه قل لهم ايش قد المقطع هذا يوصل؟ ايش قد؟ اي، وبعد؟ مليون like. يلا شباب، مليون like ومليون اشتراك. يلا هسه عمو، ايش يعني هسه انت نايم وقعدت الصبح ولقيت صدق مليون اشتراك ومليون like، ايش تسوي؟ هيك قعدت من النوم لقيت صدق الحلم متحقق، ايش تسوي؟ اسوي حفلة اظل 20 سنة. 20 سنة تسوي حفلة؟ شكرا، دخلتوني 8 مليون واني وحققت حلمي. انا كنت اريد ادخل 8 مليون. ولك كذاب، انت قلت كنت حلمي مليون، دخلناك مليون، قلت حلمي مليونين ودخلوك مليونين، هسه صار حلمك 8 ملايين، بعد شنو حلمك؟ شو تريد؟ اخر مرة حلمي 10 مليون. يلا بس شباب، خليكم المقطع. والله كلش فرحنا دخلنا 8 مليون. شكرا شباب لان وصلتونا 8 مليون مشترك، وكل شكرا لكل واحد حط like، حط like وحط اشتراك وحط like شباب، حط اشتراك. وبس شباب، خليكم المقطع. يلا يلا، تعبت؟ ها شباب، عندي موضوع ثاني نسيت اسولفكم. محمد، نطلع قبل لا نروح. شباب، لقينا ثلج. والله شباب لقينا ثلج عمو. والله ما اتوقع ان نحصل شباب هيك وقت، لان الساعة هسه صارت ب 11، بس اكو توزيعات لحد الان، ما يخلص التوزيع شباب، يعني يبقى 24 ساعة توزيع. هاي يا اخوان، جبنا الثلج. يلا شباب، يلا عمو، وين تقدر تنزل انت؟ الله جود، وين كنت؟ ولك مجود باوع، ولك حكي وياك، ولك راح نوزع جود، راح نوزع. ولك جود، مجود تبرع بفلوسه، راح نوزع. جود جود، ولك جود، سؤال، مجود تبرع ب50,000، انت بيمن تتبرع؟ بش قد؟ واي. هواي؟ اعطينا اعطينا. لا يلقى، لا يلقى. مقصود، 13 مرة مقصود. ولك وين لاقي هذا؟ وين لاقي؟ طبعا لا شباب، لا شو شو اخوان، بربك. وروح امك اكو. شوف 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 فلوس، شوف. قل لهم خلي يحطون like. like. هيك هيك، قل لهم like. like. ارجع عليك الله، والله خطية. يلا يا شباب، يقول خطيه مجودي رجعن فلوسه. عم، هاك فلوسك، هاك حبيبي، خليهن لك ذني، ابن مستقبلك، واشتري لك جكسار بيها من تكبر، مو هسه. يلا واحدة واحده. اللهم صل على محمد يا اخوان. اللهم صل على محمد. يلا يلا. صل على محمد. يلا شباب. اللهم صل على محمد. ولك اللهم صل على محمد. يلا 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 يلا، اللهم صل على محمد. يلا هنا هنا، بالصينيه بالصينيه. يلا نغسلها شباب، نغسلها. يلا شباب، هسه شو نجيب؟ شو اسم هذا الكسر؟ دفرنيس. يلا يا الله، خلينا نجيب الماي شباب، خلينا نجيب الماي. اي والله شباب، الماي قوي. يلا عمو، يلا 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 يلا، حتى نغسل به الفواكه هذا والثلج. فتحه بس. وهاي الصوندة الثانية، هاي الصوندة الثانية، صوندتين عندكم. يلا، واحدة للثلج وواحدة للفواكه. يلا عم جود، تعرف تشتغل؟ اشتغل ويانا جود، اريدك تشتغل ويانا، ها؟ توزع ويانا، خوش؟ يلا يلا عمو جود، تعال شيل الثلج، شيل الثلج، خلينا نغسله. تعال شيل الثلج، تعال شيل الثلج. يلا عمو، تعال يمي، خلينا نغسل لك الفواكه. تعال طلع واحدة واحدة، افتحها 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 العلاقة. جود تعال وياه، تعال وياه، تعال اركض، انت بطل، اركض اركض هناك. محمد، ايش؟ لا لا، الكعبة. يلا طابة. اريدك تسويها لوحة فنية، سمعت؟ يلا. شوف شوف، دا اريد دا اريد. شوف شوفوا شباب، شوفوا. بس افتح محمد. يلا عم. شباب، لازم نسوي ناكل لان اليوم محرم. تعالوا فوق فوق. شو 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 شو، ابويا ابويا. شباب، شوف على محمد، شوفوا. على محمد. شوف شوف. طلعت بالصينية مع اللوحة الفنية، حركات بركات، سوا سوا. يلا عمو، يلا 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 يلا. عشقنا مو عشق، ما عشقنا مو عشق عابر. إيه؟ عشقنا صاير ما رقم ملتهي بس بحلقه. شوف شوف، هذا خبلنا. انا كل عقلي ويا هذا خبلني، خلص الفاكهة كلها كلها بحلقه، ياكل شوي ويذب، ياكل شوي ويذب. شوف شوف جود، ما يصير هاي عمو تبذير. لا. لا شي قنعه. اللهم صل على لا، وليس تمساحا عاديا. الله على محمد. لا لا اعملها. يلا يلا يا اخوان، يلا ما بقى شيء ونخلص. وراكم شوف التمساح. شو شو شو. يا الله بسم الله، يا الله بسم الله. اللهم صل على محمد. شباب والله خوش مشمش، شباب هذا مرتب، خوش مشمش هذا، خوش مش. اي والله خوش مشمش. يلا عمو يلا. بالماء لا محمد. الكرز، يلا يلا يلا. شوف شوف الجمال، شوف. يلا ويا عمو، يلا خلينا نكمل، يلا يلا ما بقى شيء شباب نكمل. اللهم صل على محمد وال محمد، اللهم صل على محمد. شباب الجمال. يلا طبقتين كرز، طبقتين. اللهم صل على محمد. يا الله يا الله يا الله. شباب قولوا ما شاء الله. جود قلهم، قول ما شاء الله، قلهم قلهم ما شاء الله. يلا اللهم صل على، ايش كملنا شباب؟ بعد بس الثلج، بس الثلج. شوفوا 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 شوفوا. محمد لما نعمة الله شرف. شوف شوف شوف. محمد تعال مجود. ما يصير نعمه بالقاع، ما يصير عمو، الله يقلبها بينا، ما يصير الله يطير. باعوا باعوا باعوا، تل مالت فواكه. باب جبل مالت فواكه. انا كنا انا اكسر حباب اللعنة. يا اخوان يريد يكسر، هاي ما تاذي طبعا. ايش اسمه هذا؟ ايش اسمه؟ فرنيس. ما ياذي شباب، فراح اخليه هو يكسر الثلج. يلا عمو يلا يلا بنفس المكان. شوف شوف، اذا تريد تكسر ثلج لازم تطقه بنفس المكان. عمو حيل، قول يا الله، قول يا الله. يا الله. ما تقدر. همداني همد حتى لو ما اقدر. جبت هاي الصينية توقعتها تكفي، بس هسه شباب الثلج يوقع، ما قاعد يثبت هنا. فانا هسه شباب خايف بس لا نشيل الصينية ويوقع الثلج كله. فالله يستر شباب ان شاء الله، الله يوفقنا. بس محمد صور. محمد شباب هاي لا تقولون الثلج ما ينوكل، هاي شباب. شو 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 ياكل شباب، ياكل ثلج. شوف عمو مو زين هذا، مو زين. قول يا الله. يا الله. يلا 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 يلا. محمد يا اخوان والله ما وقع الثلج. يلا ولك يا الله. محمد وال محمد شباب قدرنا نخليها بالسيارة، بس كنا نوصل بسلامة وما يوقع الثلج. يا الله يلا. وهنا الحمد لله وصلنا بسلامة وما وقع الثلج، وبدا مجودي يوزع. تعالوا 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 نزوع كذب كذب نوزع. تعالوا نوزع نوزع. ألف عافية. يلا يلا. أجودي. يلا كام. يلا يلا عمو، ايه اترس اترس الجدر مالتك، اترسه. يلا روح، الف عافية. بعد اخذ، بعد اخذ، بعد هنا ومري. يلا اخذه. يلا عمو اترس له الجدر، اترس له، اترس له الجدر، اترس له. يلا روح، يلا كافي. خذ لك ثلجايه وياها، خذ لك، خذ لك. يلا روح. بالعافية. احنا وصلنا نهاية المقطع. شكرا لكل شخص دعمنا ووقف ويانا مسيرتنا، وشكرا على 8 مليون، ودعونا بالتوفيق، وان شاء الله نوصل 10 مليون. وبس شباب، مع الف سلامة.